السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان جميعا، تحية جميع المواليع. الاخوان كما كتشوفوا معنا، حنا كنتواجدوا عند البطل ديالنا حكيم، عريس سباق تمانار. جينا باش نديروا ليه ال contrôle بالنسبة للحمامه اللي ديكلارات. بالنسبة للحمامه الاخوان صحيحه 100%، الورقة ديال longement والحمامه اللي هازيه هذيك، تبارك الله، عريس سباق تمانار. مبروك اخويا الحضور ديالك. عاود لينا اخويا الشعور ديالك اخويا. هو الشعور لا يوصف لا يوصف، حيت انا النوبة الاولى ما تيقتش. كان صحاب ليا كريكر دخلت عندي القفز، ولكن لقيت حمامه. وكنشكروا الاخ بوقطايه والاخوان، وما نساوش الاخ حميده اللي السلالة ديالو من جهة النشوة والذكر بجوجهم، كنشكروا على هاد السلالة. بالنسبة للوالدين ديالها عندك ياك؟ كاينين هنا في عندي في الوالدين ديالها كاينين هنا. بالنسبة لهاد الحمامة اخويا، راه جبتو معطل موليدات صغار، خديت منهم هاد جوج حمامات، نتوه 35 وخديت انا ال série 37. هما جوج اللي خديتهم. وكنشكروا وكنباركوا من هذا المنبر الاخ بن علو حتى هو على الانجاز اللي قام به في مولاي عبد الله. اييه، مبروك لك خويا حكيم. حلينا خويا السجنه. كما كتشوفوا هذا اللفت ديال البطل ديالنا حكيم. متواضع. متواضع من الداخل تبارك الله. هادو الحميمات اللي كانوا في السباق. اللي كانوا في السباق 25 حمامه من اصل 44. تبارك الله. l'appareil هي هادي. جبد لينا دابا الحمامة الاولى، الحمامة الاولى الاخوان. الحمامة الاولى هاي. الحمامة الاولى. لا، رجع لينا الحمامة الاولى، الاولى. الاولى، نرجعوا liste. هي هذيك 12 48. بالنسبة للحمامه الاولى الاخوان هي هذه، ديكلارات مع 12 و 48. بالنسبة لل série ديالها 09 235. بالنسبة للورقه ديال longement هي هذه، الورقة ديال longement ديال الجمعية الجديديه. بالنسبة للحمامه المعلنة هي هذه، ها هي 2023. بالنسبة للرقم نحطوا l'appareil. بالنسبة للرقم ال série ديالها 09 235 كما شفتوا في l'appareil. اعلان صحيح 100%، مبروك عليه. ورينا خويا رقم ال série ديالها. مرحبا خويا هشام. بلاتي بلاتي، 09 235 2023 هي ديال الحمامة، bague صحيح 100%. رجع شوية، رجع شوية لور. هي ديال البطاله، اللهم بارك. هاو شد لينا العوينة ديالها، la forme ديال السباق تبارك الله. لا حاول تقرب ليها، رجع شوية. لا جات شي حمامه. جات حمامه ما تكونستاطاش. جات حمامه مباشرة. ما تكونستاطاش. تكونستاطا وما سمعناهاش، ما دارش طيب. هي ديال الحمامة كما قلت لكم، ال première. غيدا روس مولا 7 رؤوس. Première في الجمعية عن جداره واستحقاق، عريس سباق تمانار. كنشكروا الاخ بوقطايه. الله يحفظك، سرح لينا الجناح ديالها، الجناح ديالها. بالنسبة للحمامه راه طارديف. هي ديال ما عندها شي مليحة حتى ريشه، ما بقيناش شادينها عرقاش. عرقاش oui. بالنسبة للحمامه راه باقا طارديف، 2 4 6 7 8 باقا طارديف. حاول تحط لينا الحمامة تما، هي ديال الحمامة عرقاش. هذه هي ال première في هذا السباق ديال اليوم تبارك الله. حمامه هربانه، ها هي هذه، راه هي اللي غاده تبارك الله. Première في الجمعية الجديديه في هذا السباق ديال اليوم، سباق تمانارت، السباق السادس. وخويا عاود لينا كما الشعور ديالك. الشعور ديالي لا يوصف. انا النوبة الاولى كنصحاب ليا شي كريكر دخلت القفز، كنلقى l'appareil مديكلاريا، كنتسنى الاخوان اللي يلوحوا لاباريات، ما تلاحش لاباريات. الناس بداو كيتصلوا كيقول لك واش هذا الاعلان صحيح. الاخوان كلشي اللي كانوا حدايا راه شافوا الاعلان. بالنسبة لكمال بكار راه شاف الحمامة من جات، انا شفتها من جات، فهمتي، جيت معاه قد قد، كنت خدام جيت معاه قد قد، معنا طلعت مع الدروج مع هي هبطات، داك الشيء علاش صحابتها كريكر. بالنسبة la ligne ديالها من جهة الام ومن جهة الاب كتعود الحمامات بجوجهم ديال حميده الهلالي. احمد الهلالي oui. خديت تقتانيتهم من عند وليدات العام اللي فات. بجوجهم فيهم ايمن تشانوتي وفيهم بزاف الحمام، فيهم فهمتي، فيهم حمام قلنا ديال الاخ البراولي، ديال الاخ اليوسفي. ديال الاخ تيفاني، ديك الشاني اللي كان جاب. المهم فيها بزاف ديال ايمين تانو. ديال ملاك. ديال ملاك هو اللي قال لنا حميده فيه الايجار كامل. فيه الايجار كامل. تبارك وفيه الله. الصوت جونس وفيه دابا هاد الحمامة هادي فيها خليط تبارك الله ديال ديال الابطال. الجديده، ديال الابطال ديال الجديده. مبروك لك خويا الله يبارك. حكيم، تستاهل. مرحبا مرحبا اخويا، مرحبا. هادشي اللي كاين الاخوان، تولعتوا معنا. الله يحفظك. ديالك. تولعتوا معنا الاخوان في هذه العملية ديال ونطلبوا ال concours. من الله يجيو الحميمات اللي باقيين. هادشي اللي كاين، تولعتوا معنا الاخوان في هذه العملية ديال ال contrôle عند البطل حكيم. بالنسبة للمقاطعه اللي تابع لها، شنو المقاطعة هذه؟ المقاطعة ديال مصر. ميسر، تقول لنا شنو ما المقاطعه؟ عارفش اخو. المقاطعة شنو؟ السابعه؟ مقاطعه 4. 4، مقاطعه 4 الاخوان تابع لها تبارك الله، مقاطعه 4 قريبه المقاطعة 3. هذا اللي قال لي انتم ال zone ديال مصر. ديال مصر. تحية لعبد الهادي بن يزه. كنشكروا خويا الركواو واحمد خزار وكاع الناس اللي الدراري ديال المكتب. وكنشكروا جزيل الشكر الاخوان الكوشي. convoyeur اشرف مالكي. اشرف المالكي والكوشي، الله يرحم لكم الوالدين. مبروك عليك خويا. باقيين على خير. هادشي اللي كاين، مبروك عليك خويا حكيم، تستاهل كل خير. الله يبارك فيك. وكما شفتوا هنايا كاين السجنه ديال la base ديالو، هنا كاينين الوالدين ديال هاد الحمامة اللي ديكلارات، كاين الاب ديالها والام ديالها. ولعنا هي مرحبا، ولعنا نشوفوا الام ديالها والاب ديالها. تبارك الله. وكما شفتوا هنا كيتواجد البطل كمال بكار، كاين حدا هاد الصومعه ديال الجامع، السجنه فين كتبان قبه تبارك الله. وكاين الاخ حيار حتى هو كيتواجد هنا تبارك الله في هذه المقاطعة 4. واحد الحمامة كدور يمكن ديال الطلقه، ها هي يلاه جات حمامه 27 دابا، ها هي على المباشر حمامه 27 تبارك الله. Claquage، اللهم بارك. هذه الام ديالها ولا الاب ديالها؟ الام ديالها تبارك الله. الام ديالها. الام ديالها. تبارك الله. صحة جيدة الحمد لله. هذه الأم. كتشبه ليها عينها الشارع، عينها بحال اخويا بوك الطاير. Oui، هذه الام ديال هذه البطلة ديال اليوم. طاير. تبارك الله. تبارك الله. تبارك الله، هذه الام ديالها. شوف داخل السجن راه باغا تمشي للطلقه. La forme طالعه. اللهم لك الحمد. تبارك الله. دابا ان شاء الله غنتولعوا في الاب ديالها. ومبروك على البطل حكيم عريس سباق تمانار، سادس سباق في مرحلة السرعة الجمعية الجديديه. مبروك على الدراري اللي ديكلاراو ديال الجمعية كاملين تبارك الله. الطلقة راه زوينه، الحمام مازال باقي كيدخل، الله يسخر لهم. ومازال ان شاء الله عندهم ال demi-fond الاسبوع القادم ان شاء الله كاينه تغازوش، نتمنوا لهم التوفيق. دابا ان شاء الله غنتولعوا في الاب ديال البطله. الاب ما شاء الله. هذه الاب ديالها تبارك الله. ما شاء الله. هذا الاب ديالها هو اللي قال لنا الاخ حكيم اللي فيه الايمين تانوشي ديال ملاك، فيه يمكن الايجر كامب وفيه عده ابطال. ما شاء الله. تبارك الله تبارك الله. صحة جيدة تبارك الله. شد لينا العوينه، خلي بحال هكاك. هذا الاب ديال البطلة ديال اليوم. بحال consanguin ديال ام وحده ديال جوج حمامات ديال الحوت. تبارك الله، مبروك لك خويا حكيم. شي كلمة اخيره؟ كنشكروك اخويا بوك وكنشكروا الاخوان كاملين اللي باركوا لينا من هذا المنبر. ونشكروا الناس ديال الجمعيه. الله يحفظك خويا حكيم، وغادي نبان معكم انا او الصديق. الصديق شكون هذا؟ الاخ ديال حكيم. هادشي اللي كاين الاخوان، تولعتوا معنا. طلع للسطح اول طلعه. اول عمرو طلع للسطح. تولعتوا معنا اليوم عند بطل حكيم وهاد العملية ديال ال contrôle. تستاهل اخويا. الله يحفظك خويا. وهاد الفوز لما تبغي شي هديه. خويا منير. منير عزيز عليا. والدراري الاخرين غيداروس. غيداروس من سبع رؤوس، ايوب ميلانو وخويا عبد العالي. عبد العالي، شكون عبد العالي؟ حيار. عبد العالي اللي عيط قبيلة الزمور. للحميوني. كنشكرو، تحية البطل الحميوني. وما نساوش الاخ بكار. بكار. راه تبارك الله تا هو راه ديك راه زوين، والاخ عبد العالي تا غيكون من الاوائل ان شاء الله. هادشي اللي كاين الاخوان. ولا نسينا شي واحد سمحوا لينا، نسينا شي واحد يسمح لينا. نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد الاخوان وشي عملية contrôle على شي بطل اخر من ابطال مدينة الجديده. اصحاب الهربه. تهلاو في روسكم الدراري، الله يعاونكم.